ما شاء الله يا المحمية والمنظر. واو، هذه كلها طيور اللي تشوفونها المحمية ذي. وش بكم؟ وش عندكم؟ تجي على يدي؟ تعال تعال. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. شوف البغوات هذا ما شاء الله. نتمشى في المحمية. طير الحب ما شاء الله. هذا يشبه الجوجس اللي عندنا بس ذول أكبر حجم. ما شاء الله ما شاء الله. شوف الطير ذا يا جماعة ما شاء الله. يا الله يا جماعة ما شاء الله. جماعة طيور عالم ما شاء الله. والشكل واللون سبحان الله. ما شاء الله تبارك الله يا زينة. طبعا هذا حجمها الغزال ذي ما شاء الله حلوة ما شاء الله تبارك الله. سبحان الله شكله سبحان الله سبحان الله. مرة جيت ما شاء الله المكان والمنظر. هذا قمر افريقي ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا عاد فلامينجو ما شاء الله تبارك الله. انتم منغطين ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. سبحان الله. شوف شلون تاكل تشرب. سبحان الله ما شاء الله. هذا شكله نوع من انواع الكرك ما شاء الله ما شاء الله. وراكم زعلتهم. هذا سهلات سهلات لا تخاف يا جماعة. سبحان الله يا شكله. شوفونه طبعا اللي وراه نوع من انواع الغزال. شوفوا هذا الطير ذا سبحان الخالق. هذه مع ولدها ما شاء الله. الله هو سريع. عمرها الجميل هذا ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هالبط انواع ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله يا جمالها. معلش صحيناكم بس ودنا نروح للمنطقة الثانية إذا تسمحون لنا يعني ما شاء الله. طيب خلاص خلكم بجهة واحنا بنروح بجهة. معليش والله صح انت نايم. صح او خلاص نبي نمشي وندخل بجهة معليش. زينك ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله يا جمال لونك ما شاء الله.